السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا واحد ليكزارسيس، واحد الموحد ديال سيونس مات. العام بالضبط ما كنتش عاقل، ولكن المهم واحد الموحد اللي تيشمل جوج ديال الطرس اللي هو لو موفمون سور واحد البلون انكليني و لو موفمون لا شوت بارابوليك، يعني تيجمعنا تيشملنا جوج ديال فقرات صافي ولا جوج ديال الدروس. يلا على بركة الله غادي نقراو لي نص ديال هاد ليكزارسيس ونحاولوا نجاوبوا على كاع الاسئله بطريقه سهله وبطريقه بسيطه ان شاء الله باذن الله. يلا بسم الله. Un skieur veut s'exercer sur une piste modélisée par la figure 1. Avant de faire un premier essai, le skieur étudie les forces qui s'exercent sur lui lors de glissage sur la piste ABC. هاد لا بيست A B C. الا جينا نشوفوا هنايا هاد لا بيست A B C فيها هنايا واحد لا بيست A B غادي تكون فيها الموفمون ريكتيلين، راه عندنا هنا واحد لو بلون ريكتيلين، و عندنا بي سي واحد لو بلون كيداير سيركولير. نشوفوا ما عرفتش الصراحه بالضبط واش غادي نيتوديو هنايا ولا ما غاديش نيتوديو، المهم ولكن نكملوا ليكزارسيس وعلى حسب لي كيسيون ديال ليكزارسيس هما اللي المهم على حسب الاسئله اللي عندنا في ليكزارسيس. بالنسبه لي دوني قالك لانتونسيتي دو بوزونتور جي تتساوي 9.8 متر بار سكوند كاري. AB est un plan incliné d'un angle alpha égale 20 degrés par rapport au plan horizontal passant par le point B. La largeur de l'arc C'' égale L égale 15 mètres. On modélise le skieur et ses accessoires par un solide S de masse M égale 80 kg et de centre d'inertie G. On considère sur la partie AB que les frottements ne sont pas négligeables. يعني ماشي négligeables, ne sont pas négligeables. غادي نسطر عليها هنايا ونعاود نقراها مزيان باش نفهموها. On considère sur la partie AB, هذه هي la partie AB, que les frottements يعني عندنا جوج حوايج، واش négligeables ولا ne sont pas négligeables. هنايا قالوا لنا ne sont pas négligeables يعني كاينين صافي. et on les modélise par une force constante. يلا غادي ندوزو هنا لي كيسيون اللي عندنا هنايا. قالك étudier ولا étude des forces appliquées sur le skieur entre A et B. يعني غادي نشوفوا هاد لو سكيور فاش يمشي لنا في هاد لا بيست A B غادي نيتوديو لي فورس ابليكي. قالك لو سكيور بار دو بوين A d'abscisse x' A égale 0. لو ديبار ديال هاد لو سكيور في لو بوين A صافي لي لابسيس ديالها شحال تيساوي لنا x' A égale 0. قالك dans le repère O I' G' sans vitesse initiale. نحاول نسطر على هادي sans vitesse initiale يعني غادي يدير لو ديبار ديالو من لو بوين A صافي. لي لابسيس ديالها تيساوي لنا 0 sans vitesse initiale يعني la vitesse dans le point A égale 0. قالك à un instant que l'on considère comme l'origine de temps t égale 0. يعني هادشي كامل غادي نديرو في واحد لانستون t égale 0 باش نعاود هاد الكلمه كامله اللي هنايا. يعني à l'instant t égale 0 هذاك لو سكيور غادي يدير ناش لو ديبار ديالو من لو بوين A لي لابسيس ديالها égale 0 صافي sans vitesse initiale. يعني من هاد الكلمه كامله راه هادو كامل اش عطانا هنا لي كونديسيون انيسيال. رد لها البال مزيان شنو هما لي كونديسيون انيسيال يعني الكونديسيون ديال البوزيسيون الكونديسيون ديالاش ديال الفيتاس يعني à l'instant يعني a t égale 0 هاد لو سكيور à l'instant t égale 0 راه كان في لو بوين A و x a شحال تتساوي لنا هو 0 ولا x' a شحال تيساوي لنا هو 0 وفي نفس الوقيته لا فيتاس دون لو بوين A ايغال حتى هي 0. يعني هادو بجوج تيتسموا لي كونديسيون انيسيال. هادي بالنسبه للبوزيسيون ديالو على l'instant t égale 0 هادي لا فيتاس انيسيال ديالو هما اللي كتبوا لنا سون فيتاس انيسيال. دونك le skieur glisse sur le plan incliné AB suivant la ligne la plus grande pente avec une accélération constante A. Ça va? Et passe par le point B avec une vitesse VB égale 20 mètres par seconde. يعني اش قلنا هنايا هذاك لو سكيور غادي يدير واحد لو غليس سور هاد لو بلان انكليني ا بي سويفون هاد لا لين لا بلو غروند بونت افيك اون اكسيليراسيون. بالنسبه لهاد لاكسيليراسيون راه عطاونا كونستون. الا كانت عندي لاكسيليراسيون كونستون وإلا كان ديفيرون ديال زيرو من هنا غادي نستنتج ان لا ناتور ديال الموفمون راه ريكتيلين فاريي انوفورمون صافي.
il passe par le point B avec une vitesse VB égale 20 mètres par seconde. يعني غادي وصلنا لهاد لو بوين B هنايا بواحد لا فيتاس تساوي لنا 20 متر بار سكوند. نشوف لا كيسيون الاولى اش قالك. واحد اون ابليك لا دوزيام لوا دو نيوتن. يعني غادي نابليكو دوزيام لوا دو نيوتن سور اش في ا بي. يعني ما غاديش نمشي نديرو هنايا غادي نديرو في لا بيست ا بي. trouver en fonction ديال alpha ديال à l'accélération و ديال g. صافي l'expression de coefficient de frottement tangente de phi. شنو هي tangente phi avec phi l'angle de frottement. هاد phi تتسمى لنا l'angle de frottement défini par la norme à la trajectoire et la direction de force appliquée sur le plan incliné sur le sciure. يعني alpha هي l'angle de frottement défini يعني معرفة باش par la norme de la trajectoire et la direction de la force appliquée par le plan incliné sur le sciure. Ça va? Mais la norme, on dit que la force appliquée, appliquée par le plan incliné sur le sciure. Ça va? يلا نبداو هاد لا كيسيون هنايا. اول حاجه اش غادي ندير باش نابليكي دوزيام لوا دو نيوتن خصني نشوف لي فورس ابليكي لو سيستيم ايتوديي هو هاد لو سكيور مع سي اكسيسوار. هما راه قالوا لنا غادي ناسيميليوه ولا نتخيلوه على اساس انه واحد سوليد اس ان دو سونتر دينيرسي هو جي. شنو هما لي فورس ابليكي على هاد لو سوليد هنا جي على حسب لانونس ديال ليكزيرسيس ما ذكروا لنا حتى شي فورس جديده. يعني لي فورس اللي تنعرفوا حنايا تكون هي هاد بي اللي هو لو بوا ديال هاد السوليد. صافي. وثاني حاجه غادي تكون عندنا هي لا فورس دو فروتمون. لا فورس دو فروتمون غادي نقسمها على جوج. صافي. هاد لا فورس دو فروتمون غادي نقسموها على جوج. غادي نبدا من هنايا تتكون في هاد شوفوا هي لو بوين داكسيون ديال لا فورس ديال رياكسيون ديال لو بلون ماشي الفروتمون. لا رياكسيون ديال لو بلون غادي تقسم لنا على جوج هي هذيك ار ان. صافي. دابا الرياكسيون ديال لو بلون بحال قلتي لو بلون تيدير لنا في هاد ليكزيرسيس تيدير لنا جوج ديال لي رياكسيون. تيحاول يهز لنا هاد لو سوليد الفوق باش ما يطيحش وهاد لا فورس تسمى لنا ار ان. وفي نفس الوقت فاش يكون تيدير الموفمون تيحاول ما يخليهش تنقولوا ما يخليهش ليبر في هذيك الموفمون ديالو. يعني كاين واحد الفروتمون هذيك الفروتمون هنايا هي اف. يعني واش كاين فروتمون ولا ما كاينش راه شفتوا ليكزيرسيس راه هو اللي تيحكم عليك واش تزيد هاد لي فروتمون ولا تزيدوش. يعني راه غادي نزيدو لي فروتمون حيت راه هضروا لنا على كاينين لي فروتمون. لا سوم ديال هادو بجوج اللي خصك تبقى عاقل على ان ار ان الا زدتيها اف. شنو هي لا رياكسيون دو لو بلون هي ار. شنو هي هاد ار هي لا رياكسيون ار ان بلس اف. يعني دابا تنقولوا هذا هو لا رياكسيون ديال لو بلون داخلين فيها جوج ديال لي فورس فيها ار ان وفراها اف. على حساب هذه راه هي تتسمى لي فروتون. صافي. وبالنسبه للار ان هو ديك لا فورس اللي تيديرها لو بلون باش يهز لنا هذاك لو سوليد. لا سوم ديالهم الا جمعناهم لان خصني ضروري نرسمها هنايا. لا سوم ديالهم هو هذا اللي رسمت هنايا رسمها كاع لونار. هذا اللي رسمت هنايا هي ار. شنو هي هاد ار هي ار ان وزيد لها اف بلا غلاسيون تشارج. فر هذيك لونغ اللي هضرونا هما نديتيرمينيوها هي ما بين ار وهاد النورمال على تراجيكتوار النورمال على اب. يعني هي هادي خصنا نبقاو عاقلين عليها مزيان. هادي هي لونغ لاش في تتسمى لنا لونغ دو فروتمون. فوقاش تكون هاد لونغ دو فروتمون فاش يكون عندنا لي فروتمون. صافي. يلا اش غادي ندير هنايا نمشيو نابليكيو دوزيام لوا دو نيوتن. هنا حنا شفنا لي فورس ابليكي كاينين جوج ديال لي فورس كاينه ار وكاينه بي. اللي هو ار تنحاول نقسمها باش تجيني في لي بروجيكسيون بسيطه. ديما باش بقى تجيك هاد ار بسيطه بقى تقسمها على ار ان مع اف. بصح فوقاش تساوي لنا ار ان بلس اف فاش يكونوا عندنا لي فروتمون. ما كاينش لو فروتمون راه تتبقى لنا ار تتساوي لنا ار ان. صافي. بصح فاش يكون عندنا شي بلون اما هوريزونتال ولا انكليني. يعني اش غادي ندير انا دابا هنايا la question 1 par application ديال par application ديال la deuxième loi de Newton. صافي. loi de Newton اش غادي نديرو نديتيرمينيو نديتيرمينيو قالوا لنا هنا في ليكزيرسيس ديتيرميني طونجون ديال في.
ديتيرميني طونجونت ديال في اون فونكسيون ديال اش قالوا لنا ديال الفا ديال ا لاكسيليراسيون ديال جي. هذا هو لوبجيكتيف. اول حاجه قبل ما نمشي نخدم هنايا، اول حاجه غادي ندير بعدا نكون عارف شنو هي الطونجونت في، اللي عارفها مزيان حتى اللي ما عارفهاش. والصراحه هذه راه قريتوها ديجا في السانكيام، قريتوها في سيزيام فاش تيكونوا لي فروطمون اللي ما فروطمونش. عارفه تبارك الله، ما عارفاش تجي لهنايا. هنا راه عندك واحد تريونغل صافي، هذا ريكتونغل، يعني اللي ما بغاش يحفظها ولكن يكون عارفها صحيح خصك تعرف. هذه ار ان وهذه اف. الا قلت الطونجونت ديال في تساوي لنا المقابل على الموحد، يعني انت تعطينا هي اف، عقل عليها مزيان، هي اف سور ار ان. طبيعي هذه اول حاجه خصني بعدا نكتب ان الطونجونت في راه تساوي لنا اف سور ار ان. بطريقه اخرى هذه راه ممكن نسميوها هكا، اللي هو تيتسمى لنا لو كونفيسيون. اسمعني مزيان، تيتسمى لو كونفيسيون ديال اش؟ ديال الفروطمون. طبيعي عقل عليها الطونجونت ديال في راه تيساوي لنا اف على ار ان. باش خصني ندير انا هنايا على حسب هادشي كاك باغ ابليكاسيون ديال دوزيام لوا دو نيوتن، نمشيو نديتيرمينيو طونجونت في. باش نديتيرميني طونجونت في يعني خصني نمشي نحدد اف ونحدد ار ان، نشوفوا اف شحال تساوي لنا ار ان ونعوضهم وغادي نلقاو في. الا هو باش نعرف اف وباش نعرف ار ان شحال تيساوي، وخصني ضروري ندير دوزيام لوا دو نيوتن. يلا نبداو هنايا. لو سيستيم اتوديان، يعني لو سيستيم اتوديي هنايا ممكن تكتب سكيور سي زاكسيسوار، ولا ممكن تكتب لو سوليد اس. صافي، يعني نكتبو هنايا سوليد اس. بيلون ديال لي فورس، بيلون دي فورس. البيلون ديال لي فورس في هذه الحاله هي لو بوا، سون بوا ديال هاد اس. ثاني حاجه ار اللي هي لا رياكسيون، رياكسيون دو بلون. واحد القضيه مزيانه ديما بقى تكتب هنايا ار راه هي ار ان معروفه عليها بلس اف، وديما بقى ترد بالواش افيك فروتمون ولا سون فروتمون. في هذه الحاله راه عندنا حناش افيك فروتمون، يعني راه نو سون با نيغليجابل، يعني افيك فروتمون يعني هذه كاينه، ما كايناش غادي نضرب عليها وتبقى لنا ار مع ار ان. صافي، يعني اش دابخي لا دوزيام لوا دو نيوتن اللي هو لا سوم ديال لي فورس اكستيريور ايغال ام ا جي. صافي، اش غادي تعطينا هادي لي فورس اكستيريور ان بي بلس ار ايغال ام ا جي. باش نزيدو نبسطوها قلنا ار شحال تساوي لنا هي ار ان بلس اف في هاد الحاله، يعني بي بلس ار ان بلس اف تساوي لنا ام فوا ا جي. اش غادي ندير هنايا؟ غادي نمشيو نديرو لي بروجيكسيون ديال هاد العلاقه. الا هو قبل ما نمشي ندير لي بروجيكسيون نمشي نجبدو بعدا هاد لي كومبوزون ديال هاد لي فيكتور اللي غادي نحتاجو. اش غادي ندير هنايا هاد لي كومبوزون ديال هاد لي فيكتور، يعني عندي بي، يعني خصني نمشي نجبد بي اكس و بي يكراك. عندي اف، نمشي نجبد اف اكس اف يكراك. وعندي ار ان، نمشي نجبدو ار ان اكس ار ان يكراك. فاش تنجي لي بروجيكسيون بالنسبه لبي في هاد لو بلون، فاش تنجيو نديرو لها لي بروجيكسيون ديالها قلنا واحد القضيه. غادي نمشي لهنايا وغادي نرسم واحداش، غادي نرسم واحد تنقولوا واحد العمودي على او اكس. ها او اكس عندي، ونرسمو تيدوز من هاد ليكستريميتي وندوز او اكس. صراحه انا نرجعو لي زيكزيرسيس اللي ديجا هضرنا باش ما نبقاش نشرحهم ديما. شوف هادوك التمارين اللي ديجا كاينين في لاشير راه شرحنا هاد القضيه ديال لي بروجيكسيون. غادي تكون عندنا هادي هي بي اكس وهادي اش بي يكراك. الا مشينا لبي اكس غادي تكون عندنا هادي هي الفا. بالنسبه لبي اكس في هاد الحاله غادي تكون هي بي سينوس الفا. بالنسبه لبي يكراك هي موان بي كوس الفا. بالنسبه لاف اكس الا مشينا لاف هي اف كي دايره مع او اكس متوازيين بصح عندهم دو سونس انفيرس، يعني موان اف. كي دايره اف مع او يكراك، اف عموديه على او يكراك يعني غادي تعطينا الزيرو. صافي،
بالنسبة ل RN ها هي RN كي دايرة على OX بيربونديكولير يعني لا بروجيكسيون ديالها تساوي لنا زيرو. RN مع OY راه متوازيين باراليل عندهم ميم سونس يعني غادي تعطينا هي RN. اش غادي ندير هنايا حيت شنو هو لوبجيكتيف ديالي هو تبع معايا مزيان. ها لوبجيكتيف ديالي باش مابقاش ننساوه. علاه كتبتو من الاول يعني حيت تنكتب لوبجيكتيف ديالي من الاول حيت تنكون تنخدم تنعرف لاش خصني نوصل. انا الغرض ديالي هو نحسب طونجونت في شنو هو طونجونت في هو اف على ار ان. يعني فاش غادي نمشي ندير البروجيكسيون ديال هذا سور او اكس سور او واي لوبجيكتيف ديالي هو نخرج اف شحال تساوي و ار ان شحال تساوي. يعني اش غادي ندير هنا باغ لا بروجيكسيون سور او اكس او واي. صراحه باش ندير لا بروجيكسيون سور او واي ماشي ديما في لي زيكزيرسيس ولكن في هذه الحاله راه غادي نشوفوا الناس هذه الحاله غادي نشوفوا البروجيكسيون ديال هذه سور او واي ونشوفوا واش غادي تعطينا. حيت هذه اللي عندنا هنايا ماشي شي بارابوليك راه في واحد لو بلون. اش غادي تعطينا ها هي دير رجل هنايا بروجيكسيون سور او اكس غادي تعطيني بي اكس بلس ار اكس ايغال ام ا اكس. والبروجيكسيون سور او واي غادي تعطيني بي واي بلس اش ار واي ايغال زيرو. علاش هادي ديما تنكتبها علاش تساوي لنا زيرو ا واي ايغال زيرو كار لو موفمون سور لاكس او اكس. الا لاحظنا هنايا الموفمون ديال هاد السوليد غادي يكون على هاد لاكس او اكس يعني ماشي تحركناش على لاكس او واي. اذا ا واي غادي يساوي لناش زيرو. غادي نمشيو نعوضو هنايا دونك الا مشينا عوضنا كل وحده بوحدها نشوف شحال نلقاو. بالنسبه لبي اكس حيت درنا لي بروجيكسيون هي بي مضروبه فاش في سينوس الفا. هنايا ما نسيتش نسيت اف هنا باش ما نساومش هنا راه بلس اف اكس وهنا بلس اف واي ها هي باش ما ننساش صافي. ندير هنا ار ان اكس وهنايا ار ان واي. نسيت انا درت البروجيكسيون هادي نمشي نديرو البروجيكسيون هادي صافي. بالنسبه لبي اكس ها هي بي سينوس الفا. بالنسبه ار ان اكس فاش خرجنا هي زيرو يعني بلس زيرو بلس اف اكس شحال عندنا فيها موان اف ها هي موان اف ايغال ام ا اكس صافي. بالنسبه لبي واي بروجيكسيون ديالها هي موان بي سينوس الفا. بالنسبه لار ان ها هي بلس ار ان. بالنسبه لاف واي راه فيها زيرو يعني بلس زيرو ايغال زيرو. فهاد لا غولاسيون الاولى غادي نمشي نجبد فيها اف ولا غولاسيون الثانيه نمشي نجبد فيها ار ان. الوغ الا جينا قلنا اف فيها موان تمشي لجهه اخرى يعني اف غادي تساوي لنا هادي وندي هادي منا غادي تعطيني موان ام فوا اكس يعني هي بي سينوس الفا موان ام اكس. شنا هي بي هي ام فوا جي سينوس الفا موان ام ا اكس ايغال الا عملنا هنا بواحد الام جي سينوس الفا موان ا اكس وحنا لقينا اف. اش غادي ندير دابا نمشي نخرج ار ان. الا بغيت ار ان يعني نهز هاد موان بي سينوس الفا واحد الخطا هنايا ماشي سينوس هي بي واي بي كوسينوس ماشي سينوس هنايا غادي تكون كوس الفا ونديها لجهه اخرى يعني ار ان. الوغ ار ان ولا دينا موان بي كوس الفا لجهه اخرى غادي تعطينا هي بي كوس الفا اللي هي ام فوا جي كوسينوس الفا يعني بي عوضنا ب ام فوا جي. اش غادي ندير هنايا دونك طونجونت ديال في اللي هو اللي تيتسمى لنا الكونفيسيون دو فروتمون تيساوي لنا اف سور اش ار ان ايغال اف كنا ديجا حسبناها شحال لقينا فيها هي ام جي سينوس الفا موان اكس سور نعاود نديرها هنايا سور بالنسبه ل ار ان هي ام فوا جي كوس الفا
بالنسبة ل ام غادي تختزل وتبقى لنا في التالي هي جي سينوس الفا موان ا اللي هي لاكسيليراسيون سور جي كوس الفا. وحنا لقيناها. بغينا نبسطوها مزيان نقسموها نديرو هادي على هادي تعطينا جي سينوس الفا على جي كوس الفا موان ا على جي كوس الفا. جي مع جي تختزل. سينوس الفا على كوس الفا راه هي طونجونت الفا موان ا سور جي كوس الفا. هي كوس هنا الفا. وحنا لقينا الطونجونت ديال في صافي اون فونكسيون ديال الفا و ا و جي. وهذا هو لا كيسيون ديالنا. شكون اللي ما يقدرش يجاوب على هاد لا كيسيون اصلا اللي ما عارفش هاد لا غولاسيون؟ الاول كاينين الناس اللي ما تعرفوش هاد لا غولاسيون. هادي راه لا غولاسيون خصك ديما تبقى عاقل عليها ديرها في الدماغ ديالك. ثاني حاجه شكون اللي ما يقدرش يجاوب عليها وباش تكمل هو تنقول له داك شويه ديال التحليل. انت الا كنتي عارفه هي طونجونت في هي اف على ار ان وتكون عندك الفكره انك تمشي تخرج اف وتمشي تخرج ار ان باش غادي نخرجهم دوزيام لوا دو نيوتن صافي. دوزو لا كيسيون الثانيه قالك ا لانستون تي بي صافي تتساوي لنا 10 سكوند. اش قالنا هنايا لو سكيور باس باغ لو بوين بي قالك calculer la valeur de l'accélération A en déduire la valeur de coefficient de frottement tangent phi. لا كيسيون اللي عطاني ولا الحاجه اللي عطاني هنايا قالك ا لانستون تي تتساوي لنا تي بي ايكال 10 سكوند. يعني فوقاش دار لو ديبار ا لانستون تي ايكال 0 فوقاش غادي يوصلنا لو بوين بي ا لانستون تي ايكال 10 سكوند. رد البال ان داك لو طون راه داك لي زانستون راه تيتغيروا صافي. فاش دي وصلنا لو بوين بي غادي يوصلنا بواحد لا فيتاس شحال تتساوي لنا في بي صافي. دي وصلنا واحد لا فيتاس تتساوي لنا في بي تتساوي لنا 20 متر حيت راه معطيانا في لي دوني ديال ليكزيرسيس صافي. يعني فاش دي وصلنا لو بوين بي عارفين لانستون فوقاش غادي يوصلوا عارفين لا فيتاس باش غادي يوصلوا. يلا اش غادي نديرو هنايا نكالكيليو اش قلنا نحسبوا لاكسيليراسيون ومن بعد اش غادي نديرو نمشيو نجبدو نمشيو نحسبوا لاكسيليراسيون ومن بعد ما جبدنا لاكسيليراسيون نمشيو نجبدو لو كونفيسيون طونجون دو في. كيفاش غادي نجبد لاكسيليراسيون في هذه الحاله؟ في الاول قالوا لنا ان هاد لاكسيليراسيون راه اون اكسيليراسيون كونستون ا صافي. يعني حيت كونستون يعني كيفاش غادي نحاول ندير نجبدها هنايا 1 2. دابا تنفكر في الطريقه باش نشرح لكم باش توصل لكم الفكره اما راه باش نجبدوها راه بسيط. المهم هنايا راه عندنا ا كونستون. اش غادي ندير هنايا اللي خصك تكون عارف ان لاكسيليراسيون هنا لا ناتور دو موفمون عندنا لا ناتور. المهم اش غادي ندير هنايا غادي ندير ا ايكال كونستون اش نقولوا ديفيرونت زيرو. صراحه انا ما كاينش شي حاجه باش نقول انها ديفيرونت زيرو ولا شي حاجه. ما كاينش مشكل. ا ايكال كونستون يعني غادي نكتب هنايا لا ناتور دو موفمون اي uniformément varie. الوغ حيت يكون uniformément varie على حساب الدرس اللي ضابط الدرس ديالو مزيان. يعني راه نلقاو ان ا كونستون يعني لا فيتاس تتكون لينيير. واش تيكون تيمثلنا لاكسيليراسيون بالنسبه لا فيتاس تيكون تيمثلنا هو داك لا بون ديالها هو داك صافي لينيير ولا افين. المهم في هذا ليكزيرسيس غادي تكون لينيير حيت راه سون فيتاس انيسيال. يعني اش غادي نكتب هنايا ان ا تساوي لنا في بي موان في ا سور تي بي موان تي ا. باش تفهموا هاد لا غولاسيون راه ماشي ديما صحيحه فاش تكون عندنا هاد الموفمون يونيفورم فاري صافي. يعني فاش تكون عندنا لا فيتاس لينيير ولا افين صحيحه ما كانتش راه ما يمكنليش نديرها. يعني خصني نرد البال هادوك لي كور اللي درنا شنو هما اللي فيهم لينيير شكون اللي ما فيهمش لينيير. في بي عندنا هي 20 في ا هي لا فيتاس باش تنقولوا دار لو ديبار هي 0 سون فيتاس انيسيال. تي بي عطاوها لنا هي 10 وبالنسبه ل ا ولا تي ا
راه هي لانستون دو ديبار هي موان زيرو، يعني 20 سور 10 ايكال 2 متر بار سكوند. احنا لقينا لاكسيلراسيون صافي. اش غادي ندير هنايا؟ قالك كالكولي طونجون في. الوغ طونجون ديال في دابا عاد لقيناها، شحال لقيناها تتساوي لنا طونجون ديال في؟ لقينا فيها تتساوي لنا في لا غولاسيون هي طونجونت الفا موان ا سور جي كوس الفا. الا جينا عوضنا هنا طونجونت الفا هي طونجونت الفا في ليكزيرسيس عندنا هي 20 موان ا لقينا فيها 2 سور جي اللي هي فيها جي لقينا فيها عاطينا في ليكزيرسيس هي 9.8 الكوسينوس ديال 20. واللي يحسب هادي راه غادي يلقاها تتساوي لنا 0.14. حنا لقينا الطونجون ديال في. نمشيو لا كيسيون 3 صافي. عقلوا لنا الطونجون فيها شحال لقينا فيها نجيو لك. لا كيسيون 3 اش قالنا فيه؟ ان 3 في la partie 1 قالك montrer que l'intensité de la force R exercée par le plan AB sur le skieur s'écrit sous la forme R égale mg fois cosinus alpha صافي la racine ديال 1 plus tangente phi le tout au carré. وقالك من بعد كالكولي R. حنا في الاول اش كنا ديجا قلنا انا لا رياكسيون ديال لو بلان R قلنا هاد لا رياكسيون R شحال تتساوي لنا؟ قلنا هي Rn بلس اف. هادي باش ما نساوهاش صافي. الحاجه اللي خصك تكون ديجا عارف الا بغينا لانتونسيتي ديال ار. الوغ لانتونسيتي ديال ار شحال دي تساوي لنا؟ باش غادي نبينها لكم بهاد صراحه هي راه علاقه معروفه، يعني شي حاجه اللي خصك تكون ديجا عارفها. ما يمكنش انت داخل كمثل دوز واحد الموحد ولا شي حاجه وهاد لا غولاسيون ما معروفاش. كاينين شوف راني نقول لك لي غولاسيون لي موديفيابل اللي تيتغيروا هادوك ما تيتحفظوش، ولكن اللي ديما تيبقاو ديما هما راه خصك ضروري تكون حافظهم عارفهم. خصوصا هادي درتوها في 5 وعلى ما نظن درتوها حتى في 6 صافي. حتى نقول له اللي ما عرفهاش باش تبقى عاقل عليها. عندنا هذه هي ار صافي، وعندنا التريونغل ريكتونغل هنايا. الا درنا هذاك التيورم ديال الفيثاغورس يعني هذا هو الوتر، يعني اش تدير ار ان كاري بلس اف كاري غادي تساوي لنا ار كاري. وإلا بغينا ار خصنا نديرو لهاديك الجهه الاخرى لا راسين. يعني دابا ار شحال تساوي لنا؟ عقل عليها هي لا راسين ديال ار ان او كاري بلس اف كاري. هذه هي ار. شنو هي ار؟ هي لا راسين ديال ار ان كاري بلس اف كاري ايكال. وصراحه انا كل واحد وكيفاش يفكر باش يجبد هذه، ولكن اسهل طريقه الا جيت نشوف انا هنايا كاين عندي واحد بلس طونجونت في. شنو هي الطونجونت في اللي فكر غير واحد شويه؟ طونجونت في قلنا هي نكتبها هنايا باش تبان لك مزيان. طونجونت في قلنا شحال هي اف على شحال؟ على ار ان. يعني باش نخرج ديك تنقولوا باش تبان لي طونجونت ديال في يعني خص تبان لي اف مقسوم على ار ان. على انا الفكره باش تبان لي اف مقسوم على ار ان غادي نحاول نعمل بهاد ار ان. يعني اش غادي تعطينا هي لا راسين ار ان نعملو بها. الا عملنا هنا بار ان تبقى لنا واحد. هنا ما كايناش ار ان او كاري، يعني شحال غادي تعطينا هي اف كاري. وداكشي باش عملت غادي نقسم عليه هي ار ان او كاري. دابا هاد ار ان هنايا برودوي وفيها او كاري يعني غادي تخرج، يعني تعطينا هي ار ان فوا لا راسين ديال اش؟ ديال 1 بلس اف على ار ان لو تو كاري ايكال ار ان فوا لا راسين ديال 1 بلس طونجون ديال في او كاري. حيت راه اف على ار ان هي اف على ار ان هي طونجون في. وهاد ار ان ديجا كنا حسبناها شحال كنا لقينا قويلات في لا بروجيكسيون سوغ ار ان. ار ان فاش درنا لا بروجيكسيون لقينا تساوي ام جي كوس الفا. باش ما نبقاوش نساو لي غولاسيون اللي خرجنا في الاول، يعني شحال تساوي لنا هي ام فوا جي كوس الفا. ماشي سين تكون هنا كوس الفا لا راسين ديال 1 بلس طونجونت او كاري دو الفا. وهذا الشيء صراحه اللي بغاو هما بغاونا نخرجوا ان ار تتساوي لنا ام جي كوسينوس الفا 1 بلس طونجونت او كاري دو الفا. وحنا سالينا. بالنسبه باش نحسبها كالكولي ار، يعني باش غادي نحسب ار هنايا غادي نمشيو نعوضو
بالنسبه لام عطاونا في ليكزيرسيس ان ام تتساوي 80 9.8. كوسينوس ديال الفا هي الكوس ديال 20. لا راسين ديال 1 بلس طونجونت او كاري دو في، يعني طونجونت او كاري شحال كنا طونجونت او كاري دو في غادي نعوضها بلا فالور ديالها هي 0.14 لان حسبنا قبيله طونجونت في لقينا 0.14 لو تو او كاري. ونمشي غادي نحسب هادي ونشوف لا فالور اللي غادي تعطيني. نشوفو هنايا لا فالور غادي تعطينا، ورد البال انك بقات دير حتى الكالكول مزيان. كاين اللي تيغلطي في الكالكول في لابليكاسيون نيميريك تعطي شي قيم اللي ماشي هادوك. المهم عطاتني 743.90 نيوتن. صافي جو بقاو تركزوا على هاد القضيه. فهذا غادي نكونوا سالينا لابارتي الاولى اللي فيها 3 ديال لي كيسيون. صافي دابا غادي نمشيو لابارتي الثانيه اللي هي سماوها ليطاب دو سوت. اش كان هنايا في هادي قالك à l'instant t égale 0 que l'on considère comme une nouvelle origine du temps. يعني بحال اللي قلتي هاد الكرونو في الاول كان عندنا واحد الكرونو فاش بدانا هذاك لو ديبار ديالو في ا طلقنا هذاك الكرونو صافي بقى تيحسب وصلنا لبي. المهم كمل في هاد الاخر، كمل في هاد تنقول في هاد لو بلون سيركولير. فاش غادي وصلنا لديك لو بوين اللي يبغي يدير هذاك الصوت، يعني بغى يدير هذيك الشوت بارابوليك. اش غادي نديرو هنايا بحال قلت غادي نوقفوا داك الكرونو نردوه لزيرو. فاش غادي وصلنا لو بوين سي بغى يدير ديك لا شوت بارابوليك غادي نعاودو نطلقوه. هذا هو المعنى ديال الانستون تي que l'on considère comme une nouvelle origine du temps. قالك لو سكيور كيت لا بارتي بي سي، يعني كيت يعني غادي يخرج من هاد لا بارتي بي سي اللي هي سيركولير او بوين سي افيك اون فيتاس في سي، يعني غادي يخرج لنا من هاد لو بلون سيركولير من لو بوين سي بواحد لا فيتاس هي في سي dont le vecteur VC forme l'angle alpha égale 20 avec le plan horizontal. يعني الا شفتو هاد VC تدير واحد لونغل هنايا مع هاد لو بلون هوريزونتال الفا اللي تتساوي لنا 20 دوغري. قال lors du saut قالك l'équation horaire de mouvement de S dans le repère DIG sont عطاونا les équations horaires. يعني les équations horaires هنايا في هاد ليكزيرسي في هاد لابارتي ديال لو صوت. صافي حنا في الدرس الا رجعنا للدرس شنو هما الحوايج اللي تنديرو تنمشيو نديرو دوزيام لوا دو نيوتن على اساس اننا نمشيو نخرجوا لي زيكواسيون اوغير. هما في هاد ليكزيرسيس هنايا راه عطاوك لي زيكواسيون اوغير، يعني بحال اللي قلتي ما بغاكش انت تخرجهم دابا يستعملهم، يعني تولي تكون لان عندك في الدرس ديال لا شوت بارابوليك عندك جوج د الحوايج خصك تكون ضبط مزيان اللي هما تعرف تخرج لي زيكواسيون اوغير مزيان وتخرج ايكواسيون ديال التراجيكتوار، وهادو اللي خرجتي تعرف تخدم بهم كمثال في السومي في لابورتي في اي حاجه غادي نستعملو. صافي يعني لي زيكواسيون اوغير غادي ندير هنايا 2 اش عطاونا في هادي، يعني اكس ا لانستون تي ايغال في سي اللي هي لا فيتاس انيسيال كوسينوس الفا تي موان 15، وبالنسبه ل y دو t égale moins g sur 2 t carré plus vc sinus alpha fois t. صراحه هنايا بالنسبه لكم نتوما اش غادي ديروا واحد القضيه هما عطاوهم، ولكن انت لوبجيكتيف ديالك هو انك تبقى تجبد لي زيكواسيون اوغير في اي اكزرسيس في اي تمرين كما بغا يكون خصك. يعني انت هادو اللي عطاوك هنايا سير خرجوهم، بدا دير الدوزيام لوا دو نيوتن وسير خرج لنا ونشوف على حسابها لوريجين ديال الاخر باش تعرف لي كونديسيون انيسيال وتعرف كلشي. صافي سير انت خرجهم ما غادي تخسر حتى شي حاجه، ماشي ولكن في موحد انا ما غاديش نقول لك سير خرجهم، ولكن دابا ماشي موحد انت راك في واحد تنقول تدير واحد بحال اللي تتبريباري ولا تخدم واحد ليكزيرسيس باش تعرف، يعني باش يكون عندك لي زيدي كاملين ولا الافكار كاملين اللي خصكم ديما. يعني انت اش غادي دير تشد ليكزيرسيس تمشي تخدمهم ياك وشوف قارنو باش يبان لك مزيان. المهم نمشيو لا كيسيون اللي قالوا لنا هما تمايا قالك جوج ان ديتيرميني دون لو كا او في سي تتساوي 16.27 لي كوردوني دو سومي دو لا تراجيكتوار دو اس.
déterminer dans le cas où VC égale 16,27 mètres par seconde les coordonnées du sommet de la trajectoire de S. يعني هذا واحد لا كيسيون اللي هو كيسيون دو كور صافي. اش عطاونا VC égale 16,27 متر بار سكوند، يعني عطاونا لا فيتاس انيسيال دو لو بوين اس. واش قلنا نقلبوا علاش لي كوردوني دو سومي؟ هذا هو لا كيسيون، هما لي كوردوني دو سومي. لي كوردوني دو سومي يلا حيت نبغيو نخرجوا الكوردونات السومي. اول حاجه بعدا ما تنبغيش شي واحد يقيس مع هاد السومي هو اصلا كاع ما عارفاش واش تيخرج. كاين اللي تيخرج دابا لي كوردوني هو اصلا كاع ما عارفاش في التراجيكتوار شنو هي الكوردوني السومي. كوردونات السومي هو هاد فاش تدير هاد لاشيت بارابوليك، يعني هذا هو لا تراجيكتوار اللي تترسم باغ اكزومبل، وغادي يطيح هنا في واحد لو بوين ما عرفناش حنا بالضبط فين غادي يطيح، ولكن المهم غادي ترسم بحال هكا باغ اكزومبل. اش نقصدو بالسومي هي ديك لو بوين اللي عندها داك اكبر اوتور صافي، بلي كروند اوتور. فهاد لي بوين كاملين عندهم واحد لوتور على هاد لو سول. هو لو بوين اللي عندهاش اكبر اوتور صافي، عندها داك لالتيتود كبير، هذيك تتسمى السومي، وغالبا تنسميوها اس وتما راه سموها اس. كيفاش نخرج لي كوردوني دو السومي؟ خصني نكون عارف هادي. اش خصني نكون عارف دون لو سومي le composant ديال la vitesse صافي sur OY، يعني la projection ديال la vitesse فيها sur OY راه ايكال زيرو. هادشي اللي خصك تكون عارف، يعني في إيكغيك وخصني نزيدها ضروري اس، يعني حتى نهضر في السومي تتساوي لنا زيرو. وشحال تتساوي لنا ديت في هاد في إيكغيك اس راه هي ديت في صافي، هي ديت في إيكغيك اس ديت إيكغيك صافي، ديت إيكغيك سور دو تي في لو بوين اس إيكال زيرو. شنو هي ديت إيكغيك سور دي تي؟ يعني خصنا نرجعو لهنايا ونديرو لي بروجيكسيون ديالنا. شنو هي ديت إيكغيك سور دي تي؟ يعني غندي إيكغيك غادي نمشي ندير لها لا ديريفي. الديريفي ديال موان جي سور دو تي كاري، تي كاري لا ديريفي ديالها هي جوج تي، يعني دي تعطيني هي موان جي سور دو ديريفي ديال تي، هادي راه كونستون عليها ما درتلاش ديريفي، تي كاري ديريفي ديالها هي جوج تي صافي، بلوس في سي سينوس الفا فوا تي ديريفي ديالها هي في سي سينوس الفا ايكال زيرو. كاين اللي تيلقى مشكل في هاد لي ديريفي، رجع للاول لان دي زونطرينمون لي ديريفي اللي هو نتوما كنتو عارفين لي ديريفي في الماط باكس، هنا تنديرو لي ديريفي بالتي صافي. اللي هو هاد لي ديريفي يعني كتبتها بصح دون لو بوين اس، يعني اش غادي نكتب هنايا تي اس، يعني اش غادي ندير هنايا باش نجبدو تي اس. اول حاجه غادي نختزل بهاد الجوج باش غادي نجبد تي اس اللي تعطيني هي موان جي فوا تي اس ايكال هاد لو نومبر غادي ندير جهه اخرى هي موان في سي سينوس الفا، دونك تي اس تساوينا هي موان في سي سينوس الفا سور موان جي. الموان مع الموان غادي تمشي لنا، غادي تبقى لنا هي في سي سينوس الفا سور جي. اش تمثل لي دابا انا هادي صافي؟ اش تمثل لنا هادي؟ تتمثل لنا هي، اسمعني مزيان، اش تمثل لنا هادي؟ هاد تي اس هي لانستون، لان هادي غادي دير لو دوبار ديالها في لو لانستون تاع ايكال زيرو. شنو هي تي اس؟ هي لانستون فاش غادي توصل لهاد لو بوين الاس، يعني فاش غادي توصل لهاد دابا في الكرونو في هاد لو بوين شحال يكون مكتوب في الكرونو؟ يكون مكتوب 0 0. فاش غادي نوصل لهاد لو بوين شحال يكون مكتوب في الكرونو؟ غادي تكون مكتوبه هاد لا فالور ديال تي اس. اش غادي ندير هنايا؟ غادي نحاول نمشي نحسبها حيت هما ما بغاوش ليكسبرسيون ديال هاد لي كوردوني، بغاو نكالكيلوهم ياك نحسبوهم. جينا بسيطه غادي نمشيو نحسبو تي اس. يلا نديرو لابليكاسيون نيميريك تي اس ايكال في سي سينوس، نشوف في سي نشوف نرجعو لهنايا، هنايا عطاونا في سي سينوس الفا صافي هي ديك، يعني في سي سينوس الفا فوا سينوس الفا مقسوم على جي. بالنسبه لفي سي لا فالور اللي عطاونا هي 16 يقول
27 سينوس الفا راه عطاوها لنا هنايا هي 20 ها هي السينوس د 20 مقسومة على الجي اللي هي في ليكزرسيس عطاونا 9.8 ونحسبوها ونشوفو شحال تلقى. كون بغاو ليكسبرسيون غادي نمشي نعوض نيشان، ولكن حيت ما بغاو لنا لا فالور غادي نمشي نحسبها تكون بسيطة هنايا في الخدمة ديالها. ندير سينوس 20 إيكال نقسمها على 9.8 0.56 سكوند. صافي سكوند. اش غادي ندير هنا؟ الوغ لي كوردوني لو سومي اس اللي هي اكس اس اللي تتساوي لنا اكس على لانستون تي اس ايكال على حسب هادو اللي عطاونا اكس تتساوي لنا في سي كوس الفا فوا تي اس. في سي عندنا عطاونا هي 16.27 فوا كوسينوس 20 فوا تي اس هي 0.56 ايكال y اس égal y à l'instant ts égale moins g sur 2 fois ts carré plus vc sinus alpha مضروبة في ts. إلا جينا نعوضو نلقاو هي موان 9.8 مقسومة على جوج 0.56 و كاري بلوس vc اللي هي 16.27 فوا سينوس ديال 20 مضروبة 0.56. وغادي نحسب هادي ونحسب هادي ونشوف شحال تلقى. بالنسبة الأولى 16.27 مضروبة في الكوس ديال 20 مضروبة في 0.56 هي 8.56 متر. صافي. وبالنسبة الأخرى هي ناقص 9.8 مقسومة على جوج مضروبة في 0.56 و كاري بلوس 16.27 فوا سينوس 20 فوا 0.56 عطاتنا هي 1.56. صافي. هنايا متر. وهادو الشي يمثلونا هما لي كوردوني ديال السومي. يعني فين غادي تكون عندي هاديك السومي غادي تلقاها بحال دابا هادي هي او شحال اكس ديال السومي تيساوي لنا 8 فاصلة شحال 56. يعني خصك تمشي من هنايا من الزيرو حتى لهنايا ل 8.56. وبالنسبه لاي اس فيها متر وهاديك لو بوين تما هاديك غادي تكون السومي وغادي يدوز من هادي تكون هي اعلى بوين غادي يدوز منها هذاك السوليد. صافي. ندوزو لا كيسيون اخرى هي 2 اش قلنا في هاد لا كيسيون الثانيه؟ قالك déterminer en fonction de g et alpha la condition qui doit vérifier la vitesse vc pour que le skieur ne tombe pas dans le lac. صافي. بغاو شنو هو الكونديسيون اللي خصو تحققوا لناش vc. صافي. وهاد الكونديسيون خصنا نجبدو en fonction ديال g en fonction de alpha pour que le skieur ne tombe pas dans le lac. في هاد لو لاك ضو هو ديك شنو هي لا فيتاس شنو هو الكونديسيون اللي خصها تحققوا هاد الفيتاس اون فونكسيون ديال الفا اون فونكسيون دو جي باش ما طيحناش في هاد لو لاك. يعني المعنى ديالها ما طيحش في هاد لو لاك يعني طيح من بعد هاد لو لاك. لان هي فاش غادي دير هاد الصوت عندها جوج حوايج، اما تقدر دير هاد الصوت وطيح في هاد اللاك ولا تقدر تفوت هاد اللاك. ديك شنو هما لي كونديسيون اللي خص هادي تفيريفي باش ما طيحناش في هاد اللاك. اللي خصك هنا تكون فاهم ضبطها معايا مزيان. هاد لا فيتاس انيسيال تتحكم لنا البلاصه فاش غادي يطيح. الا كانت هاد لا فيتاس صغيره بزاف راه تقدر يطيح لنا في هاد لولاك، ولا كانت كبيره غادي يفوتنا اللوك. قالك واش شنو هو الكونديسيون باش ما يطيحناش هنايا؟ شنو هو الكونديسيون اللي خصها تفيريفي؟ شنو هو الكونديسيون اللي خصها تفيريفي باش ما يطيحناش في هاد لولاك؟ غادي ندير بور كو طبعا بور كو لو سكيور
ne tombe pas dans le lac. Il faut تبقى مع مزيان هنا باش تفهمها. Il faut qu'il arrive يعني باش ما يطيحناش في هذاك لو لاك. صافي. Il faut qu'il arrive ولا qu'il arrive. صافي. en un point P qui vérifier les conditions suivantes. شنو هما هاد لي كونديسيون؟ هما اللي بغينا يعني باش ما يطيحناش في هاد لو لاك هنايا خصو يفيريفي واحد لي كونديسيون. شنو هما هاد لي كونديسيون اللي خصو يفيريفي؟ صافي. شنو هما هاد لي كونديسيون؟ خصو يطيح في واحد البوان. هاد البوان اكس ديالها خصها تكون كبيره على هاد لا ديستونس هادي. صافي. شنو هي هاد لا ديستونس هادي؟ اللي هي سي دي بريم يعني لا ديستونس اونتر سي وهاديك لو بوان خصها تكون كبيره على هادي إيكغيك بي فهاد لو بوان راه زيرو، ولكن بالنسبة لإكس بي تيمثلنا هادا باش تكون كبيرة على ديستونس. تكون هاد لا ديستونس سي بي يعني لا ديستونس ما بين سي بي يعني من هاد لو بوان فاش درتنا لو ديبار حتى لو بوان فاش غادي يطيح اللي هي سي بي. صافي. خصها تكون كبيرة على هاد لا ديستونس اللي هي سي دي باش نقاد هاد الكونديسيون سي دي. راني صحيتو. صافي. يعني هاد تنقولو هاد نسكيور لو بوان فاش غادي يطيح خص هاديك لو بوان فاش غادي يطيح لا ديستونس بينها ما بين سي حتى لهاديك لو بوان يعني سي هي لو بوان فاش دار لو ديبار و سي هي لو بوان دي اريفي يعني من سي حتى لديك لو بوان بي خصها تكون كبيرة على سي دي خصها تكون كبيرة على هاد لا ديستونس. صافي. و يكريك بي إيكال زيرو. يلا نكملو هنايا ونشوفو واش غادي نلقى. شنو هي سي بي باش تفهمو؟ هي اكس بي موان اكس سي. صافي. خصها تكون كبيرة على شحال؟ و إيكال تبع ما مزيان باش نخرجو الكونديسيون مزيان. شنو هي سي دي؟ هي اكس دي ناقص اكس سي. هنا غادي تكون عندي إيكغيك بي إيكال زيرو يعني هادي مع هادي غادي تمشي وغادي تعطينا أن إكس بي خصها تكون كبيرة على شحال؟ على إكس دي و إيكغيك بي إيكال زيرو. وإلا رجعنا لهنايا نشوفو إكس دي شحال تتساوي لنا. إلا رجعنا لهاد الشكل دي جاية لنا فاش؟ هاد لو بوان دي جاية لنا مع لوريجين ديال هاد لو روبير. صافي. يعني إكس دي شحال تتساوي لنا زيرو يعني هنايا خص يكون عندي يعني إكس بي خصها تكون سوبيريور إيكال زيرو في نفس الوقت إيكغيك بي إيكال زيرو. يعني هذا هو الكونديسيون اللي خصها تفيريفي. بصح هاد الكونديسيون اش قال لنا نخرجوا دابا؟ هادو هما لي كونديسيون اللي خرجنا هادو هما لي كونديسيون اللي بغاو هما بصح هما راه جاو لنا قالك ديتيرميني اون فونكسيون ديال جي اون فونكسيون ديال اش؟ ديال الفا. باش نبقاو عاقلين خصنا نديتيرمينو اون فونكسيون دو جي اون فونكسيون دو الفا. حنا راه درناهم اون فونكسيون ديال اكس بي و ايكغيك. صافي. كيفاش غادي ندير دابا نخرجهم؟ غادي نعتمد على اكس دو تي و ايكغيك دو تي باش نخرجو. اش غادي ندير هنايا؟ خص اكس بي تكون سوبيريور على زيرو يعني اش خصو يكون عندي هنايا؟ شنو هي اكس بي؟ الا جينا نعوضوها غادي تكون عندنا هي على حسب لي كوردوني اللي تعطاو اكس بي شحال تتساوي لنا هي في زيرو في سي كوس الفا حيت نهضر على اكس بي يعني تي بي موان. صافي. موان 15 خصها تكون سوبيريور على زيرو. فاش خصني نمشي نحسب هادي خصني نلقاها سوبيريور على زيرو ديال الاولى. صافي. يعني اش درت انا هنايا؟ عوضتي لهاد اكس بي باش عوضتها يعني اكس الانستون تي بي لو بوان فاش غادي يطيح وفي نفس الوقت حتى ايكغيك بي راه قلنا ايكال. المهم نكتبها هنا اكس بي ايكال ها شحال تتساوي لنا اكس بي سوبيريور على زيرو. الا هو هنا لقينا لو كونديسيون فونكسيون ديال في سي و تي بي وهنايا 15 يعني مازال ما دخلناش جي و الفا. ايكغيك بي ايكال شحال تيساوي لنا ايكغيك بي على حسب هاد لا غولاسيون هنايا هي موان جي تي بي كاري سور 2 بلس في سي سينوس الفا تي بي ايكال زيرو. اش غادي نديرو باش نساليو هنايا؟ غادي نمشي للكونديسيون الثاني غادي نخرج منو تي بي شحال تتساوي غادي نعوضها في الكونديسيون الاول وتما غادي نلقاو الكونديسيون اللي خص يفيريفيه لنا الكونديسيون اللي خص تفيريفيه هذيك
لا فيتاس في سي بور اون فونكسيون ديال جو اون فونكسيون دو الفا. كيفاش غادي نديرو لها هنايا؟ الا جينا لهادي دابا غادي نركز على هادي مزيان وما ننساش هادي. نجي هنا نعمل بواحد تي بي. لا عملنا بتي بي هي موان جي تي بي كاري في سي سينوس الفا ايكال زيرو. صافي، يعني حاولت نعمل هنا بالتي بي، عندي هنا تي بي والتي بي، هنا تي بي كاري، هنا تي بي، عملت بالتي بي. التي بي مضروبه في هادي ايكال زيرو غادي تعطينا جوج ديال لي سوليسيون اللي هما نلقاو ان تي بي ايكال زيرو و موان جي تي بي سور 2 بلس في سي سينوس الفا ايكال زيرو. يعني اما هادي ايكال زيرو ولا هادي ايكال زيرو. يعني اش غادي تعطينا تي بي ايكال زيرو؟ ما يمكنش. علاش؟ حيت عندنا الانستون تي ايكال زيرو هاد لو سوليد فين كان في لو بوين سي. حنا راه تنهضروا على لو بوين فاش غادي يطيح، ما يمكنش تكون تما الانستون تي ايكال زيرو. يعني تتبقى لنا ان موان جي فواش تي بي سور 2 ايكال موان في سي سينوس الفا. اختزلوا بالموان مع هاد الموان مشات، تبقى لنا ان تي بي ايكال 2 نديوها من هنا هي 2 في سي سينوس الفا سور جي. صافي، وحنا لقينا لانستون تي بي. فاش خرجنا هاد لانستون تي بي غادي نجي نعوضها في هاد الكونديسيون هنايا. الوغ دونك اش غادي نلقاو؟ ان في سي كوس الفا، ما نساوش الكونديسيون اللي في الاول خرجنا، نضربها في تي بي هي جوج في سي سينوس الفا سور جي موان 15 سوبيريور ايكال زيرو. يعني اش درت هنايا؟ رجعت لهادي وعوضت اكس بي، عوضت هاد تي بي بهاديك لا فالور اللي خرجنا من الكونديسيون الثاني. اش غادي تعطيني هنايا؟ في سي مع في سي تعطينا في سي كاري. صافي، هي في سي كاري جوج كوس الفا سين الفا راه تتساوي لنا سينوس ديال جوج الفا سور جي. عندي موان 15 مشات للجهه اخرى تعطينا سوبيريور ا 15. صافي، تعطينا سوبيريور ا 15 يعني هادي ديناها منا. دونك في سي او كاري غادي تكون سوبيريور ا 15 فوا جي سور سينوس جوج الفا. الوغ في سي خصها تكون سوبيريور ايكال 15 فوا جي سور سينوس ديال جوج الفا لو تو او كاري. ماشي او كاري، لا راسين. صافي، حيت نحيد انا او كاري ندير هنا الراسين. وهذا هو الكونديسيون اللي خصهاش لا فيتاس تحققو باش يكون عندنا هنايا هاد لو سكيور هنايا ما يطيحناش في هاد لو لاك. بالتالي اش قالنا؟ اون ديدويغ لا فالور مينيمال دو سيت فيتاس. شنو هي اصغر قيمه لهاد لا فيتاس؟ اصغر قيمه ديال هاد لا فيتاس حنا راه عندنا سوبيريور ايكال. الا بغيتي اصغر قيمه هي فاش غادي تكون ايكال. الوغ دونك في سي ميني هي فاش غادي تكون تتساوي لا راسين ديال 15 فوا جي سور سينوس ديال جوج الفا ايكال. الا جينا نحسبوها هي 15 فوا 9.8 سور سينوس ديال جوج فوا 20 وندير لها لا راسين. نحسبوها ونشوف شحال تعطينا هنايا لا راسين ديال 15 فوا 9.8 سور سينوس ديال 40 égal 15,12 متر بار سكند. صافي، ردوا البال هاد لا كونديسيون، هاد لا كيسيون التاليه. يعني باش نحدد الكونديسيون باش ما طيحناش هاد لو سكيور ما يطيحش في هاد لو لاك. شنو هو الكونديسيون؟ يعني خصو يطيح في واحد لو بوين هنايا، بصح هذيك لو بوين خصها تكون هذيك لو بوين فاش غادي يطيح خصها تكون تفيريفي جوج ديال لي كونديسيون. يعني ايكغيك ديالها ايكال زيرو حتى غادي يطيح في هاد لو بوين. هاد لو بوين الا سقطتي على او ايكغيك غادي تعطيك زيرو. وثاني حاجه باش ما طيحناش في هاد لو لاك خص هاد لا ديستونس من سي حتى لدي، صافي، خصها تكون صغيره على سي حتى لديك لو بوين فاش غادي يطيح. حنا ديك لو بوين فاش غادي يطيح راه سميناها بي. صافي، وقلنا ان هاد السي بي خصها تكون ضروري كبيره على سي دي. ورديناهم بلي هاد لي ديستونس رديناهم خرجناهم بلي زابسيس ديال هاد لي بوين وعطاتنا واحد الكونديسيون. وباش نلقى لا فيتاس مينيمال هي فاش تكون راه قلنا سوبيريور ايكال، يعني فاش تكون ايكال هذيك هي اللي تعطينا لا فيتاس مينيمال. نتمنى تكون مفهومه. واللي خصكم تفهموا هنايا يعني الا عطيت واحد لا فيتاس صغيره على 15.12 اش غادي يوقع لنا لهاد لو سكيور راه غادي يطيح وسط هاد لو لاك.
هذه هي لا فيتاس مينيمال، يعني اصغر تنقولوا اصغر فيتاس ممكن تعطيها لا بسكوير باش يتجاوز هذا لو لاك. عطيتي واحد لا فيتاس قل من هذه يعني غادي يطيحنا في هذا لو لاك، عطيتيها كبيره على هذه يعني فايت انا 15 فاصلة يعني راه ما غاديش يطيح لنا. نتمنى تكون مفهومه، نتمنى هادشي اللي درت هنا يكون مفهوم. يلا نتمنى لكم التوفيق.